السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد، فيديو اللي في قناتي وقناتكم اسماء شانيل. كما كنتعودكم كنجيب لكم ديما الجديد. كما كتشوفوا اليوم غادي نهضروا على plaqueur. كاينين هاد les boîtes جبتهم لكم جداد، حاجة كتحمق واعرة، قلت علاش لا غادي نشاركها معكم. كما كتشوفوا في الصور هاد les boîtes ديال تستاف ديال plaqueur، كاينين ديال الساعات وكاينين ديال سناس الخويتمات، يعني بلاصة سيدتي كل حاجة يعني حاجة تكون تالفه ليك هادي هنا هادي هنا. خرجوا هاد les boîtes جداد، صراحة واعرين واعرين وبثمن مناسب. كل حاجة كتست فيها في بلاصتها، وقت ما بغيتيها غادي تلقيها. كما كتشوفوا انا درت لكم هاد les boîtes في الاول ديال الفيديو. وبالنسبة لل plaqueur خليكم معايا حتى تكملوا الفيديو، واللي بغات شي حاجة مرحبا بكم. وكما قلت لكم انا غادي نخلي ال numéro ديال التليفون ديالي هنا، واللي بغات شي حاجة في plaqueur واللي بغات هاد les boîtes مرحبا بكم. Bye.